الآن موجود في النقطة الخاصة بالإخوة العراقيين، ويعني أهل النخوة كفوا وفوا مثل ما بيقولوا. فبعد المدينة الرياضية أنا الآن متواجد في مطبخ ميداني، وهذا المكان يقدم الكثير. ما الذي يقدم رافقونا في هذه الجولة؟ أنا ما أشاهده الآن يعني سلل غذائية، مواد تموينية، ألبسة، حليب أطفال، وعلمت أنه هذه هي مبادرة أهلية من إخوتنا في العراق. طبعا سلام. أعطينا التفاصيل أكثر لو سمحت. بالأول بسم الله الرحمن الرحيم. احنا اليوم نمثل الشعب العراقي داخل سوريا، اخوتنا السوريين. طبعا ماكو فرق بيننا وبين الاخوه السوريين، احنا دم واحد ان شاء الله واخوه واحد. كيف كانت البداية وكيف التقيتوا هون بهذه النقطة بالتحديد وقمتم بالبدء بالطبخ؟ عرفت في فرن، هلا رح نجور على كل شيء. البداية أولا احنا جهزنا كل 7 شاحنات تقريبا من المواد الغذائية والألبسة والحليب الأطفال. طبعا كان عندي اتصال أنا شخصيا ويا أخوتنا اللي موجودين بحلب، اللي الشعب الحلبي بهاي الأزمة اللي محتاجة. طلبوا من عندي حليب الأطفال، حفاضات الأطفال اللي هي أهم شيء، الملابس، البطانيات، الدواشق، السجادات، بغض النظر عن المواد الغذائية، بغض النظر عن الخبز اللي قالوا شيء مهم اليوم. نروح على الفرن، هل عم تعملوا فرن؟ كم ربطة عم طالعوا باليوم؟ يعني احنا باليوم تقريبا من 4000 إلى 5000 6000 خبزة، وعندنا تقريبا هاي اللي جاي يشوف الطبخ يوميا من 5000 إلى 7000 وجبة جايبين ويانا. تقولي انه عم تعملوا غدا وعشاء، يعني وجبتين باليوم، غداء وعشاء. يعني جايبين عم بيوصل لل 15000 16000 وجبة باليوم؟ 8000 10000 12000، يعني بهاي الحدود. لان عندنا براد مال لحم جايبينه ويانا من العراق موجود حاليا. جايبين معكم براد لحم؟ شيء اكيد ان شاء الله. احنا جاهزين على كل شيء. لاخوتنا السوريين يستاهلون يدللون علينا بالعراقي، يدللون علينا. احنا بخدمه، احنا الشيء بيت متنقل. بصراحه نحكي احنا اليوم بيت متنقل. لما نجي هنا وطبخنا هذا الطبخ يعني راح يحتاج له مكان. نشوف بعض الناس هاي الخيم الموجوده داخل الحديقه جهزناها من البطانيات والفراشات والمخاد والسجادات، جهزناهم بالاكل كل يوم. يمكن اليوم الثامن احنا على التوالي، يوم الثامن. ثاني يوم الزلزال رجعنا للعراق، جهزنا امورنا واتجهنا الحلب. حاج، ما يميز هذه المنطقة بالتحديد وهذه المبادرة هي أنه هي أهلية عراقية من أهل العراق. مثل ما قلت ثاني يوم الزلزال طلعتوا العراق، جهزتوا ورجعتوا. شوف الشعب العراقي كله قلوبه ويا السوري، يعني المصاب مو مصاب سوريا، مصابنا كلنا احنا. واللي جاي نشوفه احنا بالاعلام حقيقه نتاذى اكثر من الشعب السوري. فلهذا السبب اتجهنا لهنا، يعني حتى تعاملهم ويانا وتعاملنا وياهم مو تعامل بلد البلد، لا تعامل اخوه. طبعا عم بتتابعوا معي هذه عينة من السلات الغذائية التي يقوم الإخوة العراقيون بمبادرة أهلية بتوزيعها هنا في حديقة بستان القصر. كميات هائلة الحقيقة، والخير وايد وكثير، والله العظيم ما في كلام بيعبر عن الشكر لأهل النخوة العراق وشعب العراق.
5000 كرسة يعني 5000 رغيف عندنا في خبزه يوميا انتم عم تعملوا هذا العدد؟ يوميا على مدار الساعه. ايه. بس هسه يعني استراحتنا هو انا جيت مباغته مالي منسق فورا ناخذ استراحه ساعه ساعتين ونرجع ثاني مره نخبز على مدار الساعه، ما عندنا وقت محدد للاستراحه. بتخبزوا وبتوزعوا؟ نوزع يعني وجبات، عندنا وجبه ما توقف يعني الطبخ وكذا موجوده لحد الان، نوزع الوجبه وياها خبز كل واحد. كم شخص انتم تقريبا جايين؟ احنا يعني الاساسيين رح نقول هلا يعني شيء 20 25 شخص. وفي معكم متطوعين؟ اخواننا السوريين ويانا يعني متعاونين الحمد لله والشكر، ماشيه الامور. حياكم. اسالك سؤال، واحد زاد واحد. احنا مثل ما تفضل اخونا وكبيرنا السيد مرتضى القائم على هذا الشيء، تدري احنا جايبين تجهيز بيت كامل، من سجاده، من طراحه، من بطانيه، من مخده، عده كامله تجهيز، حتى ملابس لسه بعدنا ما وزعنا ملابس جديده، بعد عندنا تريلا مليانه ملابس. طبعا انتم عم تتابعوا معنا نظرا لانه ما في اماكن كمان، والخير كثير من خيرات العراق واهل العراق. عم تلاحظوا معي هذه الشاحنات يعني متنوعه ما بين طحين والبسه وحرامات وكل شيء عم تتفضى تباعا، والشاحنات عم تصل تباعا من قبل اخوتنا العراقيين إلى داخل مدينة حلب، وبالتحديد إلى هذه النقطة. وأؤكد أن هذه مبادرة أهلية عراقية هبت بهم النخوة فجاءوا إلى سوريا وإلى أهل حلب. طبعا مثل ما عم تشوفوا من خلفي تماما تجاوز عدد الخيم 100 خيمة، خيم تم تخديمها بالكامل من خلال خط للتيار الكهربائي لوضع الشواحن وكل شيء وحتى الإنارة، بالإضافة إلى الفرش والإحرامات والوسادات المخدات مثل ما بيقولوا، وكل المستلزمات اللوجستية من أجل ضمان استمرار المعيشة في هذه الخيام.